وخصوصا في جنوب المغرب. يعني هي وصفة صحراوية اشتهرت هناك يعني وتعطي نتائج رهيبة للبشرة ولسرعتها يعني وسرعة نتائجها. لن أطيل عليكم. ما نحتاجه لتحضير وصفتنا لليوم: سنحتاج إلى اللفت كما ترون، إلى هذه اللفت. سنحتاج إلى واحدة يعني تكون صغيرة الحجم. اللفت الأبيض يحتوي على نسبة عالية من فيتامين A، وهو مهم جدا لصحة البشرة ونضارتها وتجديد خلايا الجلد. سنقوم بتقشير هذه الحبة، وسنقوم بسلقها. نقوم بتقطيعها إلى قطع، وسنقوم بسلقها مع القليل من الماء كما ترون. يعني تأخذ لنا يعني 10 دقائق تقريبا. يعني اتركيها حتى تستوي جيدا. سنقوم بتقطيعها إلى قطع، إلى دوائر. كما قلت هذا اللفت الأبيض يعني ممتاز جدا للبشرة، فعال في محاربة تجاعيد الوجه وعلامة تقدم في السن، كما أنه ينعم البشرة جدا ويرطبها ويحارب إسمرار الناتج عن أشعة الشمس. يعني أتتني يعني طلب من أخت لوصفة تبيض وتزيل آثار الشمس، فما في أفضل وأقوى من هذه الوصفة، وتعطي نتائج سريعة جدا وتزيل الإسمرار الناتج عن أشعة الشمس كما قلت، لتجعل البشرة أكثر شبابا وإشراقة. سنضيف القليل من الماء لطهي هذا اللفت. سنضعه كما قلت على النار لمدة 10 دقائق حتى تستوي لنا جيدا. هنا لقد قمت يعني بطهيها قبل لكي لا أطيل لكم في الفيديو. لازالت ساخنة، يعني تركتها حتى تبرد، يعني بردت لي قليلا. سنقوم بهرسها وكما ترون فهي سهلة جدا. يعني ضعيها في طنجرة الضغط لسرعة الطهي، تطهى بسرعة، لا تأخذ لك وقت كثير. يعني كما ترون تطهى جيدا، تصبح لينة جدا جدا وتهرس بطريقة سهلة وسريعة كما ترون. سنأخذ منها ملعقة كبيرة ممتلئة. سنأخذ كما قلت ملعقة كبيرة. هذه الوصفة مشهورة جدا، لكن يعني تختلف بمكوناتها. في اللي يستعملها مع الزبادي فقط تستعملين ملعقة كبيرة من هذا الخليط مع ملعقة زبادي فقط، تعطي نتائج رائعة للبشرة. لكن أنا اليوم سأضيف عليها مكونات أقوى، وهو حليب المجفف. سأحتاج منه إلى ملعقة كذلك. الحليب المجفف ممتاز جدا لتبييض البشرة وتفتيح البقع السوداء. وسأخلط كذلك ملعقة من الدقيق الأبيض. سنخلط هذه المكونات جيدا كما ترون. يعني أنصح بها كل عروس مقبلة على يعني عرسها أن تستعمل هذه الوصفة قبل عرسها لنتائج أقوى. وأنا سيدة أعرفها يعني حق المعرفة، يعني أعرفها جيدا، واظبت عليها واستعملتها لمدة من الزمن، فأصبحت يديها يعني فرق شاسع بين يديها ووجهها. يديها سمراء اللون ووجهها أبيض أبيض أبيض. يعني لو لم تري يديها تقولي أنها بشرتها أصلا بيضاء، فقط بفضل هذه الوصفة. هي داومت عليها وتستعملها. وسأضيف المكون الأخير وهو الزبادي الطبيعي. طبعا سأحتاج إلى ملعقة، وسنخلط. وكما قلت يعني في الأول ممكن تخلطي فقط اللفت والزبادي إذا غير متوفر لديك هذه المكونين. بعد الخلط الجيد كذلك هذه الوصفة فعالة للوجه وللجسم ولكامل الجسم. استعمليها لوجهك ولرقبتك ولكامل الجسم كذلك. بعد الخلط الجيد قومي بتطبيقها على وجهك واتركيها حتى تجف.
حتى تجف تماما واغسليها. ممكن هذه الوصفة تخلطيها يعني لذوات البشرة الدهنية، ممكن تستعملها مع ماء الورد، لا تستعمل بدل الزبادي تستعمل ماء الورد، واعمليها كما قلت كقناع لبشرة وجهك واتركيها حتى تجف، أو اتركيها يعني مدة 20 دقيقة، وكرري الوصفة 3 مرات بالأسبوع لأقوى وأسرع النتائج. هذه هي وصفتي لليوم، أتمنى أن تعجبكم وأن تجربوها، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة، وجزاكم الله خيرا.